أخي لا تشكو المذلة باكيا فإلى متى ستظل تبكي شاكيا أتطيب نفسا أنت في رمدامعي مثل النوائح ينتحبن سواسيا أتظن أن العز يرجعه البكاء فالمجد صار قصائدا وأمانيا قل لي بربك هل تريد نصيحتي إني سألتك فاستمع لسؤالي أوليس موتي في حياتي مرة لم لا يكون ختامها استجهاليا لما سمت نفس الشهيد مطالبا على الإله له المكانة عاليا في جوف طير في الجنان محلقا ومغردا فوق القصور وشاديا مع أصفياء الخلق في فردوسها والأنبياء وصحبهم جيرانيا وأرى إله العالمين كما يرى بدر التمام على المشارف باديا سبع يفوز بها الشهيد كرامة إن كنت ذا لب فقل لي ما هي فالذنب يغفر عند أول قطرة وأرى المكانة في المنازل عالية والقبر يؤمن هوله وعذابه يا فرحة ومن القيامة ناجية ومتوجا تاج الوقار وشافعا في ذي القرابة قاصيا أو دانيا والحور ترقب في اشتياق مقبل يا قبلة هي دائيا ودوائيا طرف العيون لوجنتيها جارح شكر الجمال بلحظها متعديا لما رأت عيناي لحظ عيونها سكنت لذائد لحظها أعماقيا يلدن ونظرت في قسماتها أي الثمار ينال ثمار